بيبدأ فيلمنا النهاردة مع رجل الأعمال المعروف في أسبانيا دوريا لما بيصحى في غرفة الفندق وبيلاقي جنبه جثة والشرطة بتدخل تقبض عليه. تعالوا نرجع بالزمن خطوة لورا شوية لما دوريا كان مع لورا، لكن فجأة بتحصل حادثة على الطريق ويصطدموا بعربية فيها شاب، وبالصدفة الشاب ده بيموت. دوريا بيحاول يتصل بالشرطة لكن لورا منعته وبتقوله إنه لو اتصل بالشرطة هيخليهم يكتشفوا علاقتهم وهيتسجنوا. في نفس الوقت تليفون الشاب الميت بيرن، فبتاخده لورا وتحطه في جيبها. دوريا حاول يتخلص من الأدلة فبيرمي العربية في المية عشان يبعد الشبهة عنهم. عربية تانية بتعدي ويطلع مهندس سيارات اسمه توماس بيساعد لورا ويشد عربيتها وياخدها معاه بيته، وبيعرفها على مراته إلفيرا اللي بتساعدها تغسل الدم اللي على إيديها، وتوماس ياخد العربية يصلحها. إلفيرا بقى بتوري لورا صورة ابنها دانيال، لكن لورا بتنصدم لأنه نفس الشاب اللي مات في الحادثة. وفجأة صاحب دانيال بيرن على تليفونه اللي في جيب لورا، فبيسمعوا التليفون ويستغربوا، فبتجري لورا ترميه على الكنبة تحت المخدة وبتستأذنهم وبتمشي. ملخص الفيلم كامل موجود على القناة. لو عجبكم الفيديو اشتركوا معانا في القناة وفعلوا زر الجرس. اعملوا لايك وشير. سلام.